ياه! أديني وصلت لمكان عزيزي المخترع، خلّيني أخلص من قصة قطع النور دي، حمّلوني مسؤولية كبيرة، أعمل إيه بس؟ الأشرار اللي بيقطعوا الكهربا كل شوية، وحتى لمّا حطيت حراسة على كباين الكهربا برضه ما فيش فايدة، الأشرار كانوا بيخدّروهم ويخشوا يخرّبوا في الكباين ويقطعوا الكهربا، البلدية وحي وجهاز المدينة كلّهم معتمدين إيه ده؟ أنا دخلت الأسانسير، ربنا يستر ما تقطعش عليّا كهربا واتحبس جوّه. يا رب يا عزيز تكون لقيت أي حل أو أي اختراع للمشكلة بتاعة الأشرار دول، أي حاجة تقضي عليهم، تعبونا كل شوية من قطع الكهربا. ازيك يا عزيز يا اخويا؟ طمني عملت ايه؟ اهلا اهلا، ازيك يا حسين يا اخويا عامل ايه؟ اكيد طبعا جاي بخصوص الاختراع اللي طلبته مني، مش عايزك تقلق خالص. مقلقش ازاي بس وانت ميعاد سفرك قرب، وانا لازم اخد منك اي حل او اي اختراع يساعدني ان نقضي على الاشرار اللي بيخربوا في كباين الكهرباء ويقطعوا النور علينا كل شويه. ده انا بكلمك دلوقتي وخايف النور يقطع، وجهاز المدينه اعتمد عليا وحملني المسؤوليه ان انا الاقي حل للمشكله دي، خاصة بعد ما خدروا كل جهاز الأمن اللي كان موجود في الكباين وعملوا اللي هم عايزينه. شكلك كده لسه مخلصتش وحاسس إن قدامك كتير. لا لا يا حسين، أقدر أقولك دلوقتي إن الاختراع جاهز، أنا سهرت عليه وكان لازم أخلصهولك عشان ألحق أسلمهولك قبل ميعاد الطيارة بتاعتي. عملتلك اختراع محدش هيتخيله. أول ما الحراس اللي مسؤولين عن أمن الكباين بتاعة الكهرباء هيشربوا منه هيقدروا يستشعروا الخطر ويستشعروا وقت هجوم الأشرار عليهم، وساعتها ياخدوا حذرهم واحتياطهم، وكمان يقدروا يهاجموهم بكل القوى الخارقة اللي هتبقى عندهم. أنا مش قادر أصدق، ده اختراع عظيم أوي، مش عارف أشكرك إزاي يا عزيزي يا أخويا. الاختراع ده لو نجح في القضاء على الأشرار إحنا أكيد هنتكرم من الدولة إننا قدرنا نقضي على قطع الكهرباء ونرجع النور كمان للناس، الناس تعبت أوي من قطع النور والحر وكمان قطع النت وكل الخدمات. أنا على يقين تام إن الاختراع إن شاء الله هينجح وهيقضي على الأشرار، ولما تتكرم ما تنساش بقى تتصل وتفرحني، المكان هنا هيوحشني قوي، لأني ساعتها أنت عارف مش هبقى هنا، هكون سافرت خلاص. أشوف وشك بخير يا حسين يا أخويا، هتوحشني قوي. وانت كمان يا عزيز يا اخويا هتوحشني قوي، تروح وترجع لنا بالسلامة. انا مش عارف اشكرك ازاي على الخدمة الكبيرة اللي انت قدمتها لنا دي. ياه! أنا مش قادر أصدّق، أخيرًا كابوس هَمّه هينزاح، بقى معايا الحل أخيرًا اللي هيقضي عليهم، بس أنا مُجهد أوي وتعبان من التفكير، بسبب الموضوع ده ما كنتش بانام، بس أنا دلوقتي خلاص اتطمنت. إيه المشكلة يعني لمّا أروّح البيت أنام لي ساعة كده أريّح جسمي مش هيحصل حاجة، وبعدها بقى آخُد الاختراع العظيم ده وأودّيه بقى لشركة الكهربا وأوزّعه على أمن الكباين ونشوف بقى اللي هيجرى إيه. ايه ده؟ حسين؟ مش معقولة، أخيرا جيت البيت يا حسين. كل شوية بنستناك على الغدا وعلى العشاء ما بتجيش. ايه اللي حصل يا حسين لكل ده؟ مش عارفة يا سعاد إيه اللي حصل لكل ده، ما أنتِ عارفة إن الدولة كلفتني بمسؤولية القضاء على الأشرار اللي بيخربوا في كباين الكهربا وبيقطعوها عننا كل شوية، غصبٍ عني يا سعاد مش بإيدي، بس خلاص أخيرًا لقيت الحل، أنا جبت الاختراع اللي هيقضي عليهم. ساعتها بقى يا حبيبتي هافوق بقى وأقعد معاكم براحتي طول الوقت، بس ممكن دلوقتي أطلع أريح لي كده ساعة والّا ساعتين قبل ما أروح أسلم الاختراع. ماشي يا حبيبي، ربنا يوفقك. مفيش مشكلة، ريح لك شوية. هكون رحت المشوار بتاعي ولما هاجي ابقى صحيك. ياه! مش قادر أصدق إن أنا أخيرًا مريّح جسمي على السرير، وكمان هابطّل تفكير، ألحق أنام لي ساعة بقى قبل ما أروح الشركة. ايه الحر ده وايه الزهق ده كمان؟ اما انزل اشوف اي حاجة في التلاجة كده اشربها، اجيب كده اي عصير ولا الاقي اي حاجة حلوة في التلاجة. اما اشوف ماما حطالي ايه ده لبن ده ولا عصير ده ولا ايه؟ اما انت عليكي اختراعات يا ماما. تلاقيها بقى قالت تفتكس افتكاسة جديدة، قالت تجرب تعمل لنا عصير الموهيتو الازرق. اما اجرب كده واشوف طعمه. ايه ده طعمه عامل كده ليه؟ طعمه غريب شوية. يلا انا عطشانة وخلاص. اما حطيته بقى في التلاجة واطلع اكمل لعب. اما انتي يا ماما عليكي شوية اختراعات عجيبة، مش عارفة طعمه عامل كده ليه. ياه! إيه ده أنا نمت كتير أوي، إيه ده لا يكون الوقت اتأخر عليَّ، سعاد ما صحتنيش، هي كل ده ما جاتش من برّه والّا إيه؟ يالّا كويس أديني ريّحت جسمي شوية، أمّا أنزل آخد بقى الاختراع العظيم من التلاجة.
ايه ده؟ ايه اللي انا شايفه ده؟ مين اللي خد الاختراع من التلاجة؟ مين اللي شربه؟ لا لا مستحيل. مين اللي دخل البيت واخد الاختراع؟ مش معقولة يكون الاشرار عرفوا وهم اللي جم خدوه. يا سعاد، يا اللي في البيت، تعالوا هنا. ايه يا بابا، ايه يا بابا، في ايه بتزعق ليه؟ ايه اللي جرى يا بابا؟ انا اتخضيت، ايه اللي حصل؟ اللي حصل إني كنت حاطط في التلاجة إزازة لونها أزرق كان فيها الاختراع اللي ادهوني عمك عزيز المخترع قبل ما يسافر. هي اللي كانت هتقضي على الأشرار اللي بيخربوا في كباين الكهرباء وبيقطعوا علينا الكهرباء والنور كل شوية. بس نزلت لقيت الإزازة فاضية ومش عارف مين اللي عمل كده. ايه بتقول ايه يا بابا؟ اختراع ايه؟ يعني اللي انا شربته ده كان اختراع؟ حسيت ان انا شربت حاجة طعمها غريب. مش معقولة يا بابا، انا كنت عطشانة ونزلت افتكرت ماما عاملة لنا عصير جديد ومختلف فشربته يا بابا، ما كنتش عارفة ان ده الاختراع بتاعك اللي انت جايبه. ايه بتقولي ايه؟ انت عارفة انت عملتي ايه؟ انت شربتي حاجة هتخلي عندك قوة خارقة. المفروض اللي كانوا هيشربوا الاختراع ده رجال الامن اللي كانوا هيقعدوا على كباين الكهرباء، هيخلي عندهم استشعار بالخطر ويقدروا يعرفوا امتى الاشرار هيهجموا، وفي نفس الوقت عندهم قوة خارقة يعرفوا يدافعوا بيها عن نفسهم من الاشرار، ويقدروا كمان انهم يهاجموهم. عملتي كده ليه بس يا بنتي؟ ايه يا بابا؟ يعني انا كده المفروض بقى عندي قوة خارقة؟ يعني هقدر استشعر الخطر دايما وكمان عندي قوة خارقة اقدر ادافع بيها عن نفسي؟ انا مش قادرة اصدق، انا ما عملتش كده عن قصدي يا بابا، انا ما كنتش اعرف. أنا مش عارف أعمل إيه دلوقتي يا بنتي. عمك عزيز المخترع خلاص سافر ومفيش بديل تاني. ما قداميش غير إن أنا أقعد بقى واستنى أشوف إيه اللي هيحصل. بابا الحقني يا بابا، مش قادرة، جسمي كله حاسة بحاجة غريبة، حاسة في خطر حواليا في كل مكان يا بابا، حاسة في خطر بيقرب، أنا حاسة إن الأشرار قريبين مننا وشكلهم دلوقتي في الكباين يا بابا، لازم تيجي معايا دلوقتي ونقضي عليهم، أنا حاسة إن أنا عندي قوة خارقة أقدر أكسر بيها الكون ده كله. لازم تثق فيا يا بابا وتديني الفرصة، تخافش عليا، دي فرصتنا الوحيدة إن احنا نقضي على الأشرار، يلا بسرعة قبل ما يمشوا يا بابا يلا. مع إني يا بنتي خايف عليكي ومش عايز أخليكي تواجهي حاجة زي كده، بس ما قدامناش حل تاني. يلا بسرعة نلحقهم. فكرتي كانت صح لما رحت العزيز عشان يعمل لي الاختراع، والاختراع نجح. الاختراع نجح. انت استشعرتي صح، الاشرار تحت بيكسروا في الكباين، سامعه؟ مش قادرة أصدق يا بابا إن أنا بقى عندي قوة خارقة، الاختراع ناجح فعلا واستشعرت الخطر وزي ما حسيت جيت لقيتهم يا بابا، يلا ننزل لهم بسرعة عشان أقضي عليهم واحد واحد بقوتي الخارقة. اقف عندك انت وهو، يا اشرار يا اوغاد يا مفسدين. ها تعالوا لي بقى يا أشرار يا اللي بتقطعوا الكهرباء عننا، تعالوا هنا عمالين كل شوية تخربوا في الكباين، خد دي يا شرير انت وهو. يا بابا بيضربوني، الحقني يا بابا، انت وقعت يا بابا انت كمان، الأشرار كسرونا، فين القوة الخارقة دي؟ بابا اتكسر هو كمان. بقول لك ايه، يلا بسرعه على الكابينه التانية قبل ما يفوقوا، شكلهم قربوا يقوموا. يلا قبل ما يحصلونا، تعالى ورايا. امال فين يا بنتي القوة الخارقة بتاعتك دي؟ بابا انا عرفت السر، انا ما شربتش الازازه كلها، لما لقيت طعمها غريب وحسيت انه عصير طعمه مش حلو سبت حبه في الازازه. يلا نروح بسرعه على البيت، لازم اشربهم، اكيد الحبه دول هم اللي هيدوني القوه الخارقه اللي يخلوني اعرف اقضي على الاشرار واضربهم يا بابا. يلا بسرعه على البيت، سمعتهم ان هم بيقولوا رايحين على الكابينه التانية، يلا نلحقهم بسرعه. معقولة؟ تصدقي ممكن تكون فكرة. انت ما شربتيش الازازة كلها. طب يلا بسرعة، يلا خلينا نلحقهم قبل ما يهربوا مننا وقبل ما يخربوا الكابينة التانية. يا بابا مش قادرة، ايه اللي بيحصل ده بعد ما شربت الاختراع؟ حاسة بحاجات غريبة قوي، حاسة ان انا عايزة اضرب اي حد، عايزة اكسر الدنيا. خدي يا بنتي هنا بس، الله يهديك، انت قلتي كده الصبح واتضربنا في الاخر. خدي.
حقتكم يا أشرار عند الكابينة التانية. انتوا فاكرين ان انا ما سمعتكوش؟ يلا تعالى هنا يا نوتي انت وهو. خد انا هكسركم النهارده. بتخربوا الكباين وتقطعوا الكهرباء عننا ليه؟ وانت كمان خد يا نوتي انت وهو. ضربتهم يا بابا، القوة الخارقة ظهرت عليا يا بابا، كسرتهم يا بابا. ايه ده؟ مش مصدق عينيا. شاطرة يا بنتي، اديهم كمان وكمان. ايه ده، انت هزمتي الاشرار. خلاص خلصنا من الاشرار والاختراع نجح والكهرباء مش هتقطع تاني. يس يس، الاختراع نجح، برافو عليك يا بنتي، بقى عندك قوة خارقة.